السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله نوريكم كيفاش تلصقوا الدونتيل في الأكمام. طريقة سهلة وبسيطة، تبعوا معنا الفيديو حتى الآخر، متنساوش j'aime و commentaire واشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد، وبالتوفيق للجميع إن شاء الله. ودابا نخليكم مع الشرح. كنعملو الظهر ديال الدونتيل على الظهر ديال الثوب على هاد الشكل هذا. كنقوزو الخياطة ديالنا الأولانية، على هاد الشكل هذا. من بعد كنحلبو pièce على وجهها، كنحلبو الدونتيل ديالنا كما كتشوفو. كنقوزو الخياطة الأولانية على الحرف، من بعد كنقوزو الخياطة الثانية الفوق على هاد الشكل هذا. بالنسبة لهاد الطريقة هادي كتجينا الخياطة مدفونة من التحت على هاد الشكل هذا، زائد كيجينا الديكور ديال الدونتيل حسن من الآخر. وهذه هي النتيجة النهائية، كيجينا الدونتيل ديالنا على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا، كيجينا مقلوب على برا ومن داخل خياطة مدفونة كما كتشوف.